السلام عليكم، أنا أروى من قناة كرييشنز. اليوم حسوي معاكم الباث بوم. هنحتاج ربع كوب ملح، ربع كوب نشا، ربع كوب ملح الليمون، نص كوب بيكنج صودا، ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند أو زيت الزيتون وملونات طعام، وممكن تضيفوا زيت عطري إذا كنتوا حابين. يلا نبدأ بالفيديو. في وعاء نحط الملح وملح الليمون والنشا والبيكنج صودا، ونخلطهم مع بعض كويس لما يتوزعوا بشكل جيد. نحطه على جنب ونجيب الزيت ونحط فيه ملونات الطعام. نحط شوية بس وأخلطه. نحط الزيت على خليط المكونات الجافة ونحركه، لازم نحركه بسرعة عشان ما يتفاعل البيكنج صودا. بعد ما تخلطوا خذوا شوية في يدكم واضغطوه بقوة. إذا تماسك مع بعض يعني الخطوات اللي سويتوها صح. بعدين جبت القالب اللي هحط فيه وهشكله عليه، هحط شوية شوية وهضغط بقوة عشان يتماسك. هنا بعد ما سويتهم كلهم هحطهم في الفريزر لمدة ساعة، بعدين هرجع لكم. هنا بعد ما طلعتها من الفريزر خلونا نسوي معاكم التجربة. طلعها من القالب بشويش، هنا تكسرت علي الوردة شوية لأنه التفاصيل حق الوردة كانت مرة صغيرة، فمن الأفضل أنكم تسوونها في قالب ما يكون فيه تفاصيل صغيرة. هنا وعاء حطيت فيه موية، وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا وكنت خفيفة لطيفة عليكم. اشتركوا في القناة وحطوا لايك إذا كنتوا حابين، وانشروا المقطع في كل مكان. نلتقي في الفيديو القادم، في أمان الله.